السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم روتين جديد، نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف هنعمل شنو. في البداية عملنا فطور على السريع، كورن فليكس مع الحليب، وعندي بس بعض الحاجات كده أعملها، وبعد كده إن شاء الله نشوف يومنا حيكون كيف. يلا في البداية عندي فخذ خروف، هعمل إن شاء الله مشوي على الفرن. لأنه بياخد وقت كتير، فقلت شنو أحسن أبدأ به هو أتبله، وتتبيله ما حتكون كتيرة يعني، بس بصلتين وشطة خضراء ومعاها بهارات لحمة وفلفل وكزبرة. وزي ما شايفين هنا الفخذ الخروف عملتها فيه فتحات، وبعد كده تبلته ووضعته على صينية الفرن. في الأول وضعت ورق زبدة، وبعده وضعت طبعا كان غطيته بالورق القسطير، وأخذ في الفرن طبعا 4 ساعات. وفي الأثناء طبعا عملنا حاجات تانية، بس حبيت كده أوريكم إنه خلاص يعني يستوى كويس جدا. و4 ساعات صراحة بتكفيه على درجة حرارة 180، بيكون كويس جدا، خاصة إذا كانت يعني قطعة اللحمة كبيرة. بس وبعد كده خلاص إن شاء الله نشوف باقي حاجاتها حنعملها بإذن الله تعالى. عندي هنا لحمة مفرومة عملتها كفتة، برضو كمان حاشويها على القلاية الهوائية. وضعت بصلة مفرومة وملح وفلفل، وإذا حابة ممكن تضيفي توم برضو بيكون كويس. وصراحة ما بتتحمل الكفتة بهارات كتيرة. دخلتها الثلاجة بعد ما كورتها، وبعد كده وضعتها على القلاية الهوائية، رشيتها بشوية زيت ونضعها لحد ما تجهز إن شاء الله. هنا عندنا علب البهارات، كانت فيهم بهارات ناقصة، حبيت يعني أغسلهم وأشوف البهارات الناقصة عندي وأضيفها من العلب الكبيرة. برضو كمان هنا دي طبعا دي اللوية يا جماعة، هي المنتجة الفيديو ده، فادونا لايك كبير كبير للوية. وهنا غسلنا خلاص علب البهارات، وبعد كده نشوف البهارات الناقصة ونضعها فيها. صراحة بيكون أفضل وأريح ليك يعني لما تضعيها في علب صغيرة. هنا هعمل رز مع الأكلات دي. وهنا خلاص وضعت الرز وشوية كده إن شاء الله ونقفل عليه. طبعا حضيف عليه بس ملعقة سمنة وهبهان. هنا هعمل عصير كركديه، وطبعا ده يعني عصير سوداني جميل جدا جدا، اصلا بيجي معلب كده، وفي وحدات بيكون مرات احشاب. هنا هنعمل قراصة، وهنا عملنا السلطة. وطبعا صراحة اليوم ده جاينا ضيوف يعني ما سودانيين، علشان كده عملنا كذا وجبة، وحبيت نكون يعني اليوم كله سوداني. فيلا هنا خلاص القراصة جاهزة، الدمعة والسلطة مع القراصة. طبعا القراصة دي يعني ناس الشمالية بعرفوها، وطبعا الدمعة والقراصة أصلا موجودة عندي على القناة، فما حبيت أكرر لكم تاني طريقة عملها. حاضع لكم كل الروابط حقت الأكلات السودانية دي إن شاء الله، حاضع عليكم في صندوق الوصف، أو ممكن تعملوا هاشتاج المطبخ السوداني حتلقوه. طالعين ماشيين أكيا، خدكم معانا وقول لهم اعملوا لايك يا اللوية. اعملوا لايك، سبسكرايب، ورينج ذا بيل. فيلا ما تنسوا اللايك، وناخدكم معانا إن شاء الله في إيكيا. كده خلاص وصلنا ايكيا. وطبعا الايام دي عندهم عروض جميله جدا جدا، تقريبا تصل لحد 30%. عايزه لي يعني كم حاجه كده، قلت في الاول اشوف الاسعار كيف. عايزه دولاب للاواني، في السودان بيسموه الحافله، والمصري تقريبا بيسموه النيش. المهم فحبيت اخذ عليكم يعني، هل اشتري نوع اللي بيكون يعني معلق على الحائط، ولا اشتري كل واحده كده بطريقتها يعني، او دولاب منفصل؟ فاهمين قصدي شنو؟ فاكتبوا لي تحت في التعليقات، لانه بجد يعني لقيت الاثنين لقيتهم جميلات، فما عرفت اشتريته، فقلت خليني اسالكم واشوف كذا راي، وبعد كده ان شاء الله اطلبه اونلاين. احنا حبينا بس نتاكد من الاسعار، بجد الاسعار جميله جدا جدا. اشتريت كان يعني طاوله، حتشوفها الايام الجايه، طاوله مطبخ، كان سعرها 1750 وبقى 1250، يعني بجد فرق حلو. واشتريت كم حاجه كده، وكده خلاص اشترينا حاجاتنا وطلعنا بس على الخفيف كده يعني، وجبة أطفال. وده كان الفيديو اليوم، وخلاص كده خلصنا حاجاتنا وبقينا راجعين البيت.
هذا كان فيديو اليوم، أتمنى إن شاء الله يكون غيرت لكم جو شوية. أشوفكم إن شاء الله في فيديو تاني. ما تنسونا من اللايك والاشتراك إذا ما مشتركين. وطبعا صراحة الأغنية حقت سوداني جو وجداني بريد، أصلا ما بسمع فيها كده أنا بمنتج في الفيديو صراحة، يعني بدون ما أشعر حسيت إنه دموعي قاعد تنزل. وربنا يرد غربتنا جميعا إن شاء الله بالصحة والعافية يا رب العالمين. أشوفكم إن شاء الله في فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمة الله.